البطيخ هذا عندنا مفضل، خاصة فينا من ناحية الصيف. هذا ما عندناش كيف حية خلاص، نحبوه ونسقوه زين والحلو ويوالي للذات ويوالي كل ما. هذه البلاد كانت مليحة تبقي في الصحة، خاصة فصل الصيف، من ناحية الحمان ومن ناحية نتبركوا به وناكلوه. احنا هذا بطيخ محلي ورانا ناكلوه دائما في الصيف، ناكلوه ونفضل على البطيخ الاصفر هذاك. احنا عندنا هذا من بكري ناكلوه مليح وعنده ذوق ثاني. من القدام نخدموها من وقت الجدود تاعنا تاع زمان بكري كاع، من وقت الثوره، وحنا ورثناها عليهم ورانا نخدموا فيها حتى دوك نقدموا فيها، وراها شاخره لنا ويعني مفضله للمدينه تاعنا. حنا راه مفضله، راح تدخل حتى يعني الولايه تاعنا، تمشي للبيض، تمشي لبريزينا، رانا تمشي لكل بلاصه في تيسمولين كاع، يعني الدور يعني كاع في منطقه تاع ولايه البيض رانا ندوروها تخرج حتى لبرا. نخدموا في هذا البطيخ وراه ناجح لينا ان شاء الله، راه نجح لينا 100%، وراه الاقبال عليه، المواطن راهم يدوا علينا ونبيعوه، والناس راها عاجب هذا السلعه تاع البطيخ تاعنا. ونطلب ان شاء الله من السلطات تعاوننا، خاص الشباب، كل الشباب راه مقبل على الفلاحه، راه الناس تتفلح دركي. ماذا بهم الدوله تعاون، السلطات تعاوننا في الماء، في الحفر الابار، تسهل لنا الامور، والشباب راه يخدم، هاو كيما هذا يخدم، كيما هذا كاع راه تخدم الفلاحه.